ما تطلع كثير، يعني ما تطلع على اليمين الشمال. شكري بيزبطوا معه لانه بيرقص، يعني ببين كانه هو اللي بيحمس الكل وهو الكذا، انت بين انه عم تحكي او ضايع او شو الحركة اللي بعدين. ما كثير نقضيها انه كل ما نطلع انه اذا طلعت فيه، كل ما تطلع فيه تبين بطريقة ثانية، هو ببين بطريقة مختلفة. هون تنتفق ليش رامي مش رافع راسك، وليش انت رفعت، وليش رفعت الثالث، تعرف. هي اصلا لازم واحد مرفوع راسه، هي اصلا مرفوع راسه. رامي please. ها لا حوشك ليك نصيف وطي راسك. فاتح حديث. انا بغني مع الغنية. ايه بس حق، بس فاتح وين ما كان، فهمت كيف؟ المفروض نوطي ولا نعلي؟ انت موطي لانه بصراحة مش عارف، مش فاكر. انا فاكره مرة عملت كده، مرة عملت كده، بصراحة مش راح اعمل. فاذا اتفقوا عليها، okay؟ اتفقوا عليها بغض النظر، okay؟ رحمة أنا بقدر ال effort اللي عملتيه، بس أكثر عصب بحركاتك. كل ما تشدي إيدك بالمسرح وإيديك تشديهم ببينوا أكثر، ببينوا أحلى يعني. وبعدين thanks لأنه شوي عليتي، بس بعدك شوي هيك، okay؟ كمان على طول back لورا أكثر، okay؟ بعدين إيدك أنت عم تشدي هيك، بعدين هي مش لتحت هيك، هي تشدي هيك، مش هيك؟ صح. وحدة هيك، okay، هيك وهيك. اللي هي بس هيك أنت عم تطلعوا معك هيك شوي قصتين. معاقين. okay، لا لا لا، ليه بس قصتين لتحت، بدهم اكثر شوي. بعدين اخر شيء الحماس زيادة هيك وهيك. ال quality ما انتبهي لهم. اكثر الفنانات اللي كان عندهم حضور عن جد كارول سماحة. هيك بتفوت على المسرح.